بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله. لا إله إلا أنت. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره وبارك لي فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله. لا إله إلا أنت. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره وبارك لي فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا فتاح يا الله. لا إله إلا أنت. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره وبارك لي فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كفيل يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله
يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله. لا إله إلا أنت. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله. يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله. لا إله إلا أنت. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا كفيل يا الله، يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رشيد يا الله. يا صبور يا الله، يا فتاح يا الله. لا إله إلا أنت. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وبارك لي فيه.